alaikum les filles, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo comme vous voyez تحت في le titre. Alors, la vidéo elle était très demandée aussi. Comme quand je me maquille, نهار نكون معروضة, par exemple les vendredis quand je rends visite ma belle famille. Donc, je mets plein de snaps. Alors, في les snaps, يلحقونا les messages, s'il te plaît, ديري لنا هاد الميك-up اللي كي دايراتو, فيلميهولنا, عندنا عراس. Malgré que je sais ماشي vraiment la saison تاع العراس, mais il y en a quand même كاين اللي يتزوجوا في الشتاء. Moi personnellement تزوجت في الشتاء. Donc je me suis dit علاش لا surtout que j'avais promis وانا كي نوعد حاجه يعني نديرها. Donc on va commencer tout de suite. Alors de ma part انايا كي نبدا لو ميك اب تاعي نبدا توجور بليز يو. علاش نبدا بليز يو؟ باسكو كي نكون درت لي فار ا بوبيير في عيني ابري vous voyez يحبط يطيح لكم plein de paillettes ou le produit là surtout il est trop poudreux يطيح لكم كامل هنا. donc je préfère نماكيي les yeux d'abord ومن بعد ندير le teint. mais là كنتو درتو fond de teint vous êtes bien maquillé le visage تاعكم ومن بعد ديروا les yeux تشوفوا بلي كيطيحوا لكم هنا. جو سي بلي ديروا fond de teint mais parfois même si تحطوا fond de teint يتحجر لكم هنا ça va يعني ما يوليش شباب. donc انا من جهتي نبدا بلي yeux واللي حبت تبدا بلو فيزاج بلو teint plutôt يعني هي كيما تحب سي سون شوا. دونك كوم توجور ناخذ لونتيسير نتاعي موزيل الهالة السوداء. انا هذا ديالي سي الجولدن روز. فوالا فوالا و je vais essayer de maquiller le miroir mais inchallah vous allez voir. donc voilà parce que qui maquiller في الكاميرا c'est pas très net surtout qui نلحق l'eyeliner et tout mais j'aime pas le rendu. donc voilà انا نابليكيه بيدي comme vous voyez. hop voilà oui. après ناخذ هذا le pinceau تاعي. pour le pinceau ça sera celui-là. هذا واش راح ناخذ به؟ راح ناخذ به لا كولور شير ولا اللون لا كولور تاع لا بو ونحطها في كامل لا بوبيير. الوغ راح نستعمل هاد لا باليت لا سويت بيتش تاع تو فيست ولا كولور سي هذا. فوالا هذا جاي ان بو روزي مي انا ندير هذا اللي جاي فيغ لو بيج. دونك كونت كي تدو لو برودوي ما تنساوش تنسفوا هذاك لو سوربلو ومن بعد vous appliquez في كاع لا بوبيير تاعكم في لا بوبيير موبيل لا بوبيير فيكس يعني الجفن المتحرك والجفن الثابت. فوالا دونك راح ندير باغي بوغ الدوزيام اوي مي انا حنماكي معاكم عين وحده برك باش لا فيديو ما تجيش طويله. دونك ابري نكمل العين الاخرى مي نماكي جوست وحده قدامكم parce que je reçois des commentaires يقولوا لي on t'aime bien mais les vidéos du طوال je comprends parfaitement donc نماكي juste donc حنماكي هاد العين معاكم. donc après ما خديت هاد لا كولور بيج ابليكيتها يعني في كامل لا بوبيير تاعي. فوالا راح ندي بانسو استامبور يعني هذا. فوالا بالعربيه البانسو تاع الدمج يعني باش ندمجو. الوغ هذه لا باليت هاي اللي كسي ريبريزونت كوم سوسي وانا راح ناخذ هاد لا كولور. هاد لا باليت راح نتستيها معاكم بعثتها لي ديك ما كوبين اللي درتها في لو سواب معاها تاع الامريك. دونك انا خديت هدايا فوالا ندمج كوم سوسي. هوب نزيد شويه faut bien estomper يعني باش البرودوي ما يقعدش محجر في بلاصه واحده واللون يكون موحد في كاع لا بوبيير. دونك فوالا ومن بعد راح ناخذ هاد لا كولور هاديه elle est un peu plus foncée c'est le bar c'est en anglais. نزيد نابليكيها فوق هذاك
اول لون اللي درناه دمجو مليح. فوالا سيو تحبسوا هنا يعني عند نهاية العين. فوالا واللي تخاف انا يعني جي لابيتود واللي تخاف ديباسي تحط ان بوت سكوتش هنايا ان مورسو دو سكوتش. فوالا ابخي راح نزيد شويه فوقهم. هذا رايح الي ان بو اورانجي هاوليك هذا واسمو ميكس ايموشن. نزيد نحطو شويه فوقهم. فوالا hop. J'adore les couleurs orangées. En tout cas, c'est des couleurs d'hiver. يعني ألوان تاع الشتا. Voilà. Faut bien estomper les filles. Oh, j'adore la couleur هذه. Voilà. Après, ناخد هاد le pinceau تاعي comme ceci. On déhade la couleur. Elle est vraiment plus foncée. هاد le marron. C'est un marron très foncé. Il s'appelle Yours. Yours ناخد شوية نصف bien sûr ونجي نابليكيه هنايا هكذا. جست هنا هكذا شوف هاد لو في سان في هذا لو في تاع الجفن المتحرك. لا بوبيير موبيل باردون فيكس موبيل بلوتو يخالي تلفتلي يعني الجفن اللي يتحرك. فوالا فوايي نزيد شويه برك نفيكسيه كوم سوسي ونزيد ناخد لو بانسو تاعي استامبور ونزيد ندمج يعني باش الالوان كامل تندمج مع بعضها. فوالا نسقم برك هذاك لو مارون تاعي. عندي هنا ميغوار. فوالا فوالا ومن بعد واش ندير انا راح ندير فاغ بوبيير يعني يكون فيه لي بايات راح نحطو هنايا. لكن كاين دي فاغ بوبيير اللي فيهم لي بايات كي تحطوهم هذوك لي بايات يطيروا يعني ما يتلصقوش مليح. انا التقنيه اللي نستعملها سيكو نحط مزيل الهالات السوداء لونتي سيرن نحطو هنايا ومن بعد نفيكسي فوقو لي بايات باش يشدو. دونك فوالا ناخذ لونتي سيرن تاعنا هذا توجور تاع جولدن روز ونحطه هنايا يعني في المنطقه اللي راح نحط فيها لي بايات. فوالا فوالا vous voyez comme ceci. ومن بعد ناخذ لو فار تاعي هدايا راح نستعمل تاع لا سويت بيتش. نستعمل هدايا هذا فيه لي بايات. دونك فوالا et je viens appliquer هنايا في البلاصه اللي حطيت فيها لونتي سيرن. فوالا نزيد encore juste un petit peu نزيد شويه برك باسكو انا حنزيد فيها فوقو ان autre يكون بايتي plus que ça.
دونك ابري نحن ناخذ هاد لا باليت ونستعمل هدايا لو لوف لاتر هاد لا كولور فيها لي بايات بلوس على لوتر باليت. فوالا ومن بعد كاسكو جو في نعاود ناخذ لو بانسو استامبور تاعي و جو ستامب لو تو كوم سيسي. Là, comme vous voyez. Donc avant de ندير les fossiles ou l'eyeliner راح نسقم الحاجب تاعي. دونك ميم سي ما نديرهاش هنا افيك لي ديتاي مي يعني درت لكم فيديو علاش كيفاش لا فاصون اللي نخدم بها حواجبي. دونك نزيدي با تروحوا تشوفوها الا مازال ما شفتوهاش. فوالا من بعد نمشط نعاود نحبط فيغ لو با يعني لتحت ونحدد الحاجب تاعي من الفوق juste un petit peu pas trop parce que déjà انا à la base يعني حواجبي معمرين. فوالا هكذا. ابري توجور كيما على بالكم نحط لانتي سيرن مزيل هالة السوداء نحدد به الحاجب تاعي. donc comme ceci. après نمسحو تحبوا بيديكم تحبوا بان بانسو سي كون vous voulez. ونزيد بلوتو ما تخافوش باسكو ديجا قلتها لكم تشوفوه بلي تقولوا سي ترو بلون ايسي ني با بور باسكو مازال ما درتوش لو فون دو تان دونك سي تري نورمال بعد تحطوا الفون دو تان تتوحد لا كولور. دونك فوالا دوكا راح ناخذ لو هايلايتر غنستعمل هاد على باليت هادي. راح ناخذ هذا اللي رايح ان بو البرونز باسكو راني دايره ماكياج il est un peu marron et tout. دونك نسف لو بانسو وراح نحط هنا تحت الحاجب تاعي. دونك هنايا هكذا كون فو فوايي. فوالا هنا ونزيد نحط شويه هنا با ترو. فوالا كون فو فوايي. من بعد الا شفتو بزاف تمسحوه. فوالا دوكا نروح ندير لاينر تاعي. راح نستعمل اليوم هذا لاينر فوتر لا مارك سي يانكينا je sais pas si c'est une marque connue ou pas. hop voilà نسيي نديرو هنا في الكاميرا. je pense que je vais pas réussir في الكاميرا نحاول نولي لا باليت تاعي. je me suis tachée ici, c'est pas grave. donc voilà دونك نزيد نكمل شويه هنا با ترو ما نحبش يكون خشن باسكو باش يبان لو فار بوبيير تاعكم اللي درتوه. فوالا دونك فوالا دوكا انا حندير لي فوسيل ومن بعد باش ندير الماسكارا. دونك عندي هادوما ودوك ندير لهم لا غلو ونلصقهم بيان سور. دونك فوالا انا لصقتهم
ابخي واش ندير؟ ما لصقتهمش قدامكم باسكو je suis pas très professionnelle donc خفت je fais n'importe quoi. donc après ناخذ لو ماسكارا تاعي انا هذا تاع ايف روشي سو اليكسير يعني ندير لو ماسكارا باش لي شفارتين تاعي يتخلطوا مع لي فوسيل. فوالا دونك فوالا لو ماسكارا كملت. دوك واش راح ندير؟ راح ناخذ هذاك لو اورانجي لو فار بوبيير اورانجي اللي هو هذا اللي كنت ابليكيتو من قبل هذا، ناخذو بهاد لو بانسو هاوليك ونجي نابليكيه هنايا تحت. فوالا كوم سا juste un petit peu يعني pas trop. فوالا كي كملت هدايا الوغ اللي تحب تبرز عينها يعني تكبر عينها تستعمل قلم التحديد الابيض، واللي تكون عينها كبيره بزاف وتحب تصغرها تستعمل قلم الاسود يعني الكحل. مي انا دون تو لي كا ما نحبش تدخل الكحل. علاش؟ باسكو كي تكونوا ماكيو كوم سا ماكياج ان بو شارجي يعني داك لو نوار يغم عينكم. دونك انا نستعمل لو بلون. دونك جو فيان ابليكي لو بلون داخل عيني يعني نكحل به. vous allez voir le rendu بلي عينكم تبرز بلوس. ابخي كل وحده ولا بريفيرونس تاعها، اللي تحب دير الكحل وتشوف بلي والمها سي كوم elle veut. دونك فوالا quand vous voyez ونزيد ناخذ لو ماسكارا تاعي جو سي بلو وين حطيته. فوالا و جو نديرو يعني في لي سيل انفيريور. فوالا فوالا alors de la même façon راح نخدم العين الاخرى et on revient. donc voilà راني كملت deuxième œil. voilà ce que ça donne. donc là on va commencer à se maquiller le teint ou là le visage. voilà donc je commence toujours بلا base تاعي اللي هي هذه تاع ماكسان دو مور. بدات خلاص مي ما زدتش صبتها، ما زادوش جابوها في لو ماغازان تاع اكسيون اللي شريتها منه. دونك عندي دي زوتر مي والفت هذه. دونك جو في اسيي d'en mettre un peu partout يعني نحطو في كامل لو فيزاج تاعنا. فوالا دونك لا باز قلت لكم ديجا بلي تساعد لو فون دو تاي يعني تمشيه بيان اون بليس ما يتحجرش في بلاصه واحده. دونك يتمشى partout dans le visage. donc voilà voilà alors le fond de teint انا عارفه ندير هذاك تاع لوريال باري انفايبل. مي هاد المره ولا اليوم راح نسيي معاكم هذا اللي بعثته لي مع كوبين من الامريك. سي لو مايبلين فيت مي هاوليك ولا كولور اللي بعثت لي سي 115 ايفوري اي سي فريمون لا كولور تاع يعني تاع الوجه تاعي يعني توالمني. دونك نحط شويه هكذا في يدي وانا توجور هذاك لو سوربلو اللي قاعد هكا ندير له هكذا. فوالا خير من بعد يروح في البوشون ويقعد هكا خساره. دونك هاد لو فون دو تاع عجبني الي سوبر بيان. مي الحاجه اللي ما عجبتنيش فيه سي جوست كو يعني لا فاصون اللي كيفاش ما فيهش ان امبو ولا كيما هذاك تاع لوريال يعني شويه يروح لو برودوي في البوشون. دونك جو بونس كو درت شويه بزاف il me semble. بلا ربي درت شويه بزاف وي. بون حنا نابليكيه قبل بلو بانسو هذا. فوالا ابري جو في فوار. فوالا non ça va pas trop ما درتش trop. je vais juste هنايا appliquer bien. سي جوست على جال حواجبي كي راه مخدومين ماشي فريمون حواجبي سي كو يعني الفولار
Donc كان راني sans foulard يعني ça va. Mais là ça va, je pense que j'ai réussi. Hop. Ne faites pas attention, il a وسخت le khemar, c'est très normal. Voilà. Donc voilà. Franchement, j'adore. عجبني, il est juste au top. Donc je pense qu'il يخلص لي هذا وزيد يخلص لي لوريال تاعي. ما نشريش لوريال, نشري هذا. En plus, اللي عندها لابو تاعها تزيت هذا, il est juste au top. Voilà. Donc دوكا واش ندير, راح ناخد c'est pas un anti-cerne mais c'est un éliminateur. C'est un correcteur et éclat. يعني يضوي. Donc هذا نجي نحطو نابليكيه لتحت لي سيرن تاعي. ندير تريونغل. Voilà. هذا je pense que وريتهولكم déjà تاع Yves Rocher. Voilà. Comme ceci. Après ناخد هاد ليبونج تاعي راهي مشمخه ليجيرمون يعني مبلله ليجيرمون و جو tapote comme ça. tapote ما نمسحش, je tapote quand vous voyez comme ça. Hop, voilà. ندير pareil الجهه الاخرى. Voilà, vous voyez. Après je viens mettre ندير هكذا بيسباتيه. Voilà, comme vous voyez. دونك هذه قلت لكم راهي مبلله ليجيرمون. واش ندير, نروح ناخذ البانانا باودر تاعي. وقلت لكم بلي اللي ما عندهاش المتوفرتش عندها هاد لا بانانا باودر تقدر ترومبلاسيها بلو تالك تاع لي بيبي. دونك انا حطيت شويه هنايا وناخذ بهاد لو كوتي تاع هاد ليبونج و جو فيا ابليكي هنايا. ندير هكذا, نزيد نحط هنا وهنا شويه un petit peu لا زونتي, يعني المناطق اللي تتزيت نزيدو نديرو هنا. هذه طريقه واسمها لو بيكينغ, يعني خبز الوجه. فوالا. دونك نزيد شويه برك هنا كوم سا ماكياج سواغي, يعني ما ولا تاع عرس, يعني ما تخافوش, ماشي ماكياج تاع كل يوم اللي تقولوا نخاف ولا, يعني لو طون اللي تماكيو وتكونوا رايحين للعرس الفون دو تاعكم بلوتو ماشي الفون دو تاع الماكياج اون جينيرال يكون برد. الوغ واش ندير انا دوكا, لو طون اللي نخلي هذا البانانا باودر, نروح ناخذ هذا تاع ايفروشي. نتوما تحكموا بور دو كاكاو ولا اي حاجه, يعني بوغ يدغاتي ترطبوا لي ليفغ تاعكم, توجدوهم من قبل الغوج اليف. دونك انا نرطبهم دوكا هكذا معاكم لو طون اللي نكمل ندير لو كونتورينغ تاعي. الوغ بور لو كونتورينغ راح نستعمل هاد لو بانسو هاوليك, وناخذ هاد لا كولور تاعي. يعني ديروا هكذا باش تفصلوا. من بعد ندير شويه هنا با ترو باسكو ديجا راني في شويه معبص. دونك وكاين اللي يحبوا يديروا هنايا, مي انا كوم راني دايره الفولار سا سارا ريان. ابري جو في كوم سا, جيستومب باغي بور هذا هنا. فوالا هوب. جو بونس كو الكوتي هذا فيه موع, الكوتي هذا ولا peut-être la lumière. Non, c'est la lumière. Voilà. Voilà, hop. دوكا واش ندير, نروح ندير ماشي ندير, نروح نحي هاد لابودغ تاعي. وكي تنحوها نحوها لتحت, قلت لكم ماشي للفوق باش ما تخسروش الماكياج تاعكم. دونك فوالا هوب.
شفتو كيفاش تبهي شويه لو فيزاج، ماشي شويه بزاف ولا شويه بزاف. ديزولي لا فيديو الا جات شويه طويله البنات، مي حبيت نوريكم يعني ايتاب باغ ايتاب، ماشي نصوتي حاجه من حاجه. فوالا دوكا واش ندير، راح نحكم لو فاغاجو تاعي كوم راني دايره دون لي طون ماروني. راح ندير ان ميلونج، نخلط هادي تاع تو فيس بون، نخلط هاد لي دو، فوالا. دونك نحكم لو بانسو تاعي اللي هو هذا، هوب، ونخلط هاد لي دو كوم سا، ونجي نحط غير هنا في لي بومات، ما نحطش في كاع لاجو باسكو ديجا راه عندنا لو كونتورينغ، دونك سينو نولو حدي دوان. تحبوا تحطوا هنا شويه، كاين اللي يديروا هنا وسي. فوالا هوب. دوكا واش ندير، نروح نمسح لهداك المرطب تاع الشفاه، فوالا. تشوفوا بلي لي لافغ تاعكم راهم يتقشروا، فوالا. دونك كونتينيو كملوا مسحوهم هكذا، هوب، فوالا فوالا. دونك بور le rouge à lèvres j'hésite entre هاد لي دو تاع تو فيست. جو بونس كو ندير هذا، جو بونس هذا شويه كلير. بون سي فري كي نقولوا كي يكونوا عينين ماكيين شارجي ما نديروش روج على فونسي، مي دوكا هذا سي ماكياج تاع العراس، دونك الا درتي فونسي سي با غراف. دونك جو بونس كو نح ندير هدايا، فوالا. الي où la petite palette, juste pour le miroir en fait, voilà. Voilà. Hop. On verra s'il est trop الا ما جاش مع المكياج تاع العينين نزيدوا له ان بو دو مارون. Je pense que ما جاش trop mais c'est pas grave. راح ناخذ لو نيكس هذاك تاعي اللي هو هذا، نستعملو توجور باش نحطو فوق ان روج على اللي ما يعجبتنيش لا كولور تاعو على باز. دونك هذا سي لو 04، سي لو ليبلي 04. بون ما نديش اون تون سي نورمال، سي جوست يعني باش هاد لا كولور تولي كلير شويه. Vous voyez la différence. Voilà. Voilà. Donc je pense que la mieux. Hop. Voilà. Oui, c'est mieux. Alors pour finir, يعني باش نكملوا لو ميك اب هذا تاعنا تاع اليوم، بيان سور ما ننساوش لو هايلايتر. قلت لكم اللي ما عندهاش الهايلايتر تقدر تعوضوا باي فاغ بوبيير يكون فيه لي بايت، يعني يكون فيه البريون. دونك نح ندير هدايا يعني un petit peu un petit bout هذا un petit bout mon grand-père يقولها un petit peu bronze هكا على les couleurs marronnées اللي دايرتهم.
فوالا نحطو هنا شويه هكا في الني ici un petit peu. Voilà. J'adore la couleur. Voilà. Donc, c'était ça le maquillage d'aujourd'hui. Inch'Allah, surtout qu'on a du comme. Donc, je vous dis un petit détail, les filles. Le fond de teint, le Maybelline Fit Me, il est tellement mat, où il tient toute la journée, que il nécessite pas des rouleaux, le fond de teint poudre. Mais أنا عندي quand même le Fit Me, عندي le fond de teint تاعها poudre, mais ما نستعملهاش علاش parce que le fond de teint هذا je sais que يعني je le fais confiance على بالي بلي يشد toute la journée. Mais اللي ما عندهاش fond de teint كيما هذا ولا ما يكونش vraiment bien, n'hésitez pas يعني poudrer le visage après le fond de teint liquide avec un pinceau comme ça. Vous faites comme ça, ما تنساوش تنفضوا شويه et vous poudrez le visage. Mais Anna, j'ai vu que ma يحتاج parce que c'est tout déjà il y a quelques jours où j'ai vu qu'il a tenu toute la journée, donc je me suis dit نتخلى على la poudre. Voilà. ما بقى لي غنقول لكم تهلاو في روحتكم, vos parents surtout. Et avant de finir la vidéo نحن نخلي لكم des photos après la vidéo باش تشوفوا encore mieux في la lumière تاع برا. Voilà. Donc voilà. J'adore le détail تاع l'highlighter. Donc je vous fais de gros bisous, on se retrouve à très bientôt. Salam.